كما كتشوفوا البنات، سمعوا التقرميشه معايا كيفاش دايره. كيجي رائع هاد المسيمنات اولا بسيطلات على شكل بعجينه المسمن. كيجي رائع، كنتمنى انكم تجربوه وغادي ينال اعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم من جديد في قناة أمي حبيبتي. كنرحب بجميع المتتبعات، الأخوات، الصديقات، الأمهات، وكنقول لكم ألف مرحبا. لأول مرة كيشوف القناة ما ينساش ينزل تحت ويضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس هكا باش إن شاء الله يوصلوك كل جديد. كما شفتوا معنا البنات، اليوم غادي نقدم لكم واحد المسمن اللي هو على شكل بسيطلات صغار بعجينه ديال المسمن اللي كيجي رائع وكيجي مقرمش وزوين وهشيش وخفيف، وتا الحشوه اللي وضعنا فيها رائعه البنات. ان شاء الله غادي تجربوها وغادي تردوا عليا. المكونات ديالها بسيطه جدا، تابعوا معايا الفيديو حتى النهايه. اول حاجه البنات كناخذوا واحد 4 الكيسان ديال الدقيق، عليهم واحد كاس لاروب ديال القمح اولا الفينو. هنايا عندنا الدقيق اللي يكون نوعيه مزيانه هكا باش كتنجح لكم الوصفه. عندنا شويه ديال الملحه، واحد المعلقه ديال السكر سنيده، ومعلقه ديال الزيت. هذه هي العناصر، وشويه ديال الماء بارد باش غادي نخلطوا هاد العجين. هنايا كنخلطوا مزيان كما غادي تشوفوا معايا البنات. هاد المسمان اولا هاد العجين ما كنضربوش معاه تماره نهائيا البنات، بحيث غير كنخلطوه هكا كما غادي تشوفوا معايا. غير كنحاولوا اننا نجمعوا العجين مزيان. هي خذوها كقاعده انكم الا كنتم مزروبين ولا يعني بغيتوا الحاجه بسرعه، غير خلطوها هكا مع الصباح. الا كنتو بغيتوها للعشيه غير خلطوها مع الصباح وضعوها في واحد البلاستيكه كما غادي تشوفوا معايا صافي، وكتحطوها على جنب. ما تدلكوها ما حتى حاجه البنات، غير شدوها خلطوا هكا العجين غير يندمج مع بعضياته، وضعوه في واحد الكيس ديال البلاستيك ولا شي بول وغطيوه عليه وخليوه حتى الوقيته اللي غادي تبغوا تخدموا به. غير كتشدوه كما غادي تشوفوا معايا. غادي نخرجوه من هذيك البلاستيكه وغادي ندوه نجيبوه مزيان كما غادي تشوفوا معايا. ندو واحد 2 دلكات ولا 3 هكا، كيكون هو اصلا طاع، يعني ما كتحتاجوش واحد المجهود اللي هو كبير بزاف. هانتوما غادي تشوفوا معايا كتشوفوا حتى العجين كيبان لكم انه رطب، ما بقاش هذاك العجين اللي مكلكل ولا قاصح، لا يعني بواحد السهوله، يعني كدوه وتجيبوه كدلكوه هكا كما كتشوفوا كيجي ساهل. ما يعني ما كتحتاجوش واحد الوقت طويل باش انكم تبقاو تدلكوا ترطاب لكم العجين بهذا الشكل. من بعد كنوضعوها كنديروا لها واحد شويه ديال الزيت كما غادي تشوفوا معايا، وغادي ندوزو للحشوه باش نحضروها. هنايا البنات عندنا واحد الحشوه غادي نستعملوا فيها الشعريه الصينيه اللي هي ديال الروز ديال المربعات البنات، اللي البلاستيكه ديالها حمراء. هذيك هي اللي كنستعمل، ما كتعجن ما حتى حاجه، وكتجي لذيذه البنات لانها ديال الروز كتجي زوينه. هنايا خديت واحد الطنجره، خليت الماء تغلى، ومن بعد وضعت فيه هذوك 2 مربعات اولا 3، شوفوا نتوما على حسب الكميه اللي بغيتو. من بعد دزت شلط واحد 2 بصلات يكونوا كبار، حتى هما كنشلضوهم على هذا الشكل هذا اللي كتشوفوه. ومن بعد كنوضعوهم على البوطه باش غادي نديروا لهم شويه ديال التوابل كما غادي تشوفوا معايا. غنديروا شويه ديال الملح اللي هي ضروريه. هنايا دائما البنات الحشوه كما كتعرفوا بغيتو تتوجدوها بليله قبل كتقدروا توجدوها توضعوها في الثلاجه، ما كاين حتى اشكال وما كيوقع عليها حتى حاجه. غنوضعوا شويه ديال زيت الزيتون وشويه ديال الكركم ونشحروها مزيان كما غادي تشوفوا معنا. ومن بعد غنوضعوا عليها شويه ديال الكفته. هنا الكفته اختياريه، اللي ما عندوش الكفته البنات ممكن انه يدير غير شويه البصله شويه الفلفله مع الشعريه وكتجي حتى هي زوينه. اللي ما عندوش يقدر يدير شويه لاداند ولا شويه ديال الصدر ديال الدجاج. عندكم الاختيار البنات، اي حاجه بغيتو تعمروا بها كتعمروا بها. غادي نضيف واحد شويه ديال البزار كما غادي تشوفوا معايا. ومن بعد غادي نخلي الخليط ديالي يتشحر مزيان حتى يتشحر ونوضعوه على جنب باش يبرد باش نوضعوه مع المسيمنات او هذوك البسيطلات اللي صغار كما غادي تشوفوا معايا. كنرجعوا للعجين ديالنا باش كنقطعوه كويرات كما كتشوفوا العجين يعني مطلوق مقاد، يعني ما كتحتاجوش كما قلت لكم واحد المجهود كبير. هنا البنات غادي نحاولوا ضروري اننا نديروه كويرات هكا كما غادي تشوفوا معايا.
نقسموهم كويرات صغار باش كيجونا صغيورين على قد، يعني ما كيجوش هذوك من الاحسن البنات انكم ديروا الكرات صغيورين. وهاد العجين راه كيخرج بزاف، ما كيخرجش غير شويه كما غادي تشوفوا معايا. يعني قسمته على 3 عاد باش هذوك كل كره كبيره بديت كنخرج منها هذوك الكرات الصغيورين كما غادي تشوفوا معايا. غادي نبقى هكا نستمر اللي حتى غادي نبوق هاد، نجعل منهم واحد الكرات هكا، ودائما كنوضع فوقهم الزيت باش ما يديروش لينا واحد القشره قاصحه. من بعد البنات ما صفيت هذيك الشعريه الصينيه كما كتشوفوا غادي نقطعوها هكا. لا عندكم شي مقص قطعوا به كيكون اسهل من السكين. ضروري البنات انكم تقطعوها مزيان هكا باش ما كتجيكمش طويله وسط هذاك المسيمنات. ومن بعد كنخلطوها من بعد كل العناصر ما بردت. ضروري البنات ان تكون الحشوه بارده مزيان باش ما تخسرش لكم العجين. كما كتشوفوا غادي نضيف عليها شويه ديال الهريسه. اللي ما عندوش هاد اللي في الحك كيقدر يدير الهريسه اللي كنشروها من عند موالين الزيتون حتى هي كتكون مزيانه. كما شفتوا معايا انا كنت واضعه هذاك البغرير مصوبينه باش غادي نقادوه حتى هو. كما كتشوفوا البنات كنبدا نطلق في هذوك الكرات اللي عندي هكا على هذا الشكل كنديروهم. وضروري ما كنطلقوا بالزيت وشويه ديال الزبده. ضروري البنات انكم تطلقوهم مزيان اللي حتى تولي تبان لكم الرخامه ولا الزليجه ولا اي حاجه اللي كتخدموا عليها. ضروري انكم ترقوهم مزيان. ضروري بمساعده ديال الزيت. ضروري اننا خصنا نديروا الزيت في الاول هكا، من بعد كنطلقوا عليه هذيك الكره ونديروا شويه ديال الزبده ضروري لان هي كتعطي واحد القرمشه. وكنطويوهم على الشكل ديال المسمنه كما كتعرفوا لان كلشي كيعرف يطوي المسمن هكا على هاد الشكل. وكنديروا الزويته مع الزبيده نديروا عليها. غادي نستمروا هكا البنات اللي حتى غادي نكمل هاد الكميه اللي عندنا كامله. كنبقاو هكا كنديروا بالوحده بالوحده اللي حتى غادي نكملوا الكميه اللي عندنا كامله. عاد غادي نبداو نعمروهم، نبداو نطلقوا ونعمروهم كما غادي تشوفوا معايا. غادي نوريكم وحده اخرى عاوتاني كيفاش غادي ندير لها، كيفاش غادي نطلقها. وضروري البنات كما قلت لكم طلقوها مزيان. السر ديالها باش انها تنجح لكم وتجيكم مورقه كما شفتوها في الفيديو انكم خاصكم تطلقوا هذيك المسمنه اولا هذيك الكره طلقوها مزيان حتى تولي تبان منها هذيك الرخامه ولا الزليجه ولا اي حاجه كتطلقوا عليها نتوما. ضروري البنات هذيك قاعده انكم حتى في المسمن العادي البنات راه لا ما ورقتوهش مزيان ولو انكم ديروا وحده في وحده لما ورقتوهش مزيان راه ما كيجيش زوين، كيجي غليظ وكيجي معجن. اما لو ورقتوه مزيان ولو انك ما كتقرصيش بزاف مني كتحطيه في المقله هكا باش كطيبي المسمن ديالك كيتنفخ. لو ورقتيه مزيان كيتنفخ وما كيجيش معجن من الداخل. العكس لا غير طويتي غير سرحتيها عادي ما ورقتيش مزيان اولا ما كتعطيكش، ما كيجيوش هذوك الورقات مفتحين يعني كيبانوا طبقه فوق طبقه. ثالثا كيجي معجن ما كيجيش زوين. هذه كنصيحه مني البنات ضروري من التوراق في اي حاجه هكا. هاد العجائن هكا المسمان ولا الملوي ولا هذاك الشيء عطوا ايدكم شويه التوراق وضروري مع مساعده ديال الزيت والزبده وداك الشيء راه كيجي مزيان. صافي كما وريتكم البنات غادي نخليو حتى نكملوا الكميه اللي عندنا كامله. ومن بعد غادي نبداو نجيبوا واحد الطبسيل ولا سيركل ولا شي زلافه اللي غادي نبداو بحال غنديروها هي العبار باش غادي نوضعوا هذاك الحشوه وسطو. كما غادي تشوفوا غناخذوا هاد الطبيسيل اللي عندنا صافي وضعنا عليه هذيك المسيمنه اللي درنا قبيله هي اللي وضعناها. ومن بعد غادي نبداو نعمروها بالحشوه اللي عندنا هكا على هاد الشكل. الحشوه بسيطه البنات انا قلت لكم حتى اللي ما عندهاش الكفته ولا هذا كتقدر دير لا داند ولا دير شويه ديال صدر الدجاج. ما عندكش كاع ديريها غير شويه الشحمه، ولكن الشحمه ما غديريش معاها هاد الفيرميسيل، غديري شويه الفلفله شويه البصله وشويه ديال الشحمه وكيجيو رائعين البنات. حتى لما بغيتيش تدخليهم الفران غديريهم غير في المقله هكا وكيجيو زويونين. صافي غادي نعاود معكم وحده اخرى عاوتاني.
هكا كنقرصوها واحد شويه، عاد كنوضعوها في هذاك الطبسيل كما غادي تشوفوا معايا، وكناخذوا الحشوه. ممكن انكم تضيفوا تاك اضافه على هاد الحشوه شويه الزيتون مقطع خضر، حتى هو كيعطي واحد اللذه زوينه. صافي كناخذوا دوك الجوانب كنحاولوا اننا نلصقوا مزيان هكا صافي، ومن بعد كنحيدوهم هكا صافي، وكنوضعوهم في واحد اللاطه، وكندهنوهم كما غادي تشوفوا معنا بصفر ديال البيض هكا كما كتشوفوا. ضروري البنات كنفرشوا لهم واحد البابي كويسون هكا، كنكونوا مسخنين الفران على واحد 180 درجه، وكنخلوهم يطيبوا على خاطرهم البنات. في الاول كنكونوا مسخنينه على واحد 180 حتى 200 درجه سخون مزيان، ومن بعد البنات كنرجعوه ل 180، يعني كتكونوا في واحد 200 كترجعوه ل 180 وتخلوهم يطيبوا على خاطرهم اللي حتى كيتقرمشوا داكشي. وكل وحده راه عارفه فرانها لا بغات طيب المسمان ولا شي حاجه. انا دائما كنقول لكم كل وحده ادرى بفرانها كيفاش طيب فيه الحاجات. صافي البنات كنخلوهم حتى كيتحمروا وكيكون الشكل النهائي ديالهم هو هذا كما غادي تشوفوا معايا في الصوره. كيجيو محمرين وزوينين ولداد البنات، وكيجيو مورقين. انتما غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي يكونوا في الصوره. كيجيو مورقين على هذا الشكل، والحشوه ديالهم كتكون لذيذه ورائعه البنات. كنتمنى ان الفكره ديال اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوهم وتردوا عليا الخبر. لاول مره كيشوف القناه ما ينساش ينزل لتحت ويدير اشتراك ويفعل الجرس هكا باش ان شاء الله يوصلوا كل جديد. وشاركوا الفيديو مع صحاباتكم وحباباتكم، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله.